حياة بلا حياة كاع ماشي حياة كاع. فضيل دوب والجمعية لاش شحال من خطرة بالدمعة تبكيني يا كنتي اللي بغيتي تغديا كي تطفر ما تجيش تلوميني تيا في عماك رايحة وتزيدي لا عندك قلبك الشك اللي عندي، لا عندك قلبي اختي الشك اللي عندي. شحال من خطرة بالدمعة تبكيني يا كنتي بغيتي تغنيا كي تطفر ما تجيش تلوميني انتي في عماك رايحة وتزيدي. لا عندك قلبك الشك اللي عندي، لا عندك قلبي اختي اللي عندي. وهذا جواب لا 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 شرح. يا لو كان جيت يا وفوت تبغيني مهما كان تقعدي معايا انا بنيتي لا بلا شفتيني شكون اللي كان كيفنا حنايا. لا عندك قلبك الشك اللي عندي، لا عندك قلبي اختي الشك اللي عندي. يا لو كان جيت يا وفوت تبغي تقعدي معايا انا بنيتي لا بلا شفتيني شكون اللي كان كيفنا حنايا. لا عندك قلبك ومشيك اللي عندي، لا عندك قلبي اختي مشيك اللي عندي. هذي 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 هدية، هذه هدية بالصميل من عند قضاء الراس. قال الأول في خطة سلمان ويحيى l'établissement Afrique Café. يحيى خويا فاتح من خبار من عند قضاء الراس، يحيى ناس تلمسان وشالوه الإمام سيدي بومديال. هلا خطة سلمان مع قضاء الراس، يحيى جباري جباري ويحيى المولودية ويحيى خويا قاق بزاف بزاف. جمعنا الزينة مع الحباب، شابة زهوانية وشابة خيرة خاطر les artistes تاع وهران. voilà الشاب الهواري، الشاب حمدي سينيور والشاب عبدو، الشاب عبدو وجماعته الشيباني. هذه خطة الموت قول والله يخرب بالك. لا راني مغبونة من كل شي ما شدك شوية لا بغيتي نروحي حملت عذابك واللي فيها وعليك اليوم نكوي قلبي لا عندك قلبك مشيك اللي عندي لا عندك قلبك اختيار مشيك اللي عندي شحال من خطرة بالدمعات بكيني يا كنتي اللي بغيتي تغني كي تطفر ما تجيش تلوميني انتي في عماك راه حاولت سيدي لا عندك قلبك مشيك اللي عندي حليم لا عندها قلبك. ارجعوا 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 ارجعوا. Silence silence. تاج قلع يدك حنبوك. قال لي قاقول le silence مليون مليون. قال يا ودي قول القضاء الراس بركونا من التبريح تاع 100,000 راني نهضر بالمليون يا سيدي. قال لي هو مدير تاع الحمري، مدير تاع الحمري بالرح بال100,000. قال لي يا ودي مليون في خاطر افريك كافي. قال لي ويحيى جماعتي الزينة. قال لي وفي خاطر المولوديه ويحيوا ناس وهران ويحيى الجمعية bien sûr. دبر راسك، بيع لوطوتك ولا بيع الارض تاعكم اللي في فروحه، دبر راسك هكا قاق. قال لي في خاطر tout le monde ويحيى الشاب جلول و joyeux anniversaire للشاب جلول وعقوبه 100. في خاطر قال لي كاع الحباب ويحيى les artistes تاعنا الشابة الزهوانيه bien sûr، الشابة خيره من الكبار، يحيى الضوب ضوب ضوب. قلت لك راه يخيط عليك على بالك مع قاق. راني نقول لك يا تجيبها لتحت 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 يا فوق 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 un des deux، يا تطلع لفوق يا تهود لتحت. قال لي في خاطر منير دوب مرحبا. قال لي بضيافنا ناس الجزائر وعربي اتحاد الشاويه يحيى tout le monde. في خاطر الناس وهران يحيى الشاب حسني جونيور بزاف بزاف من عند خويا قاق. يحيى tout le monde والشابة خيره الشاب عبدو bien sûr. في خاطر tout le monde ويحيى.